صباح الخير. اهلا اهلا، صباح الخير. على الخير نزلتكم ان شاء الله، ما تشوفون الا الراحة وطيبة الخاطر. اشكرك عيني. ما ادري يعني بيا سهولة اقعد من الفجر، يعني تعرفين دوام جامعه والواحد متعود، بالعطله ما يعرف شو يسوي. ما اعرف شو مخلصة. بالثاني علوم. هيجي يا عظيم. اني الاء طبعا. واني حنان. اهلا وسهلا. شفتي هاللميعه؟ اي شفتها، خوش بنية حبابة. معلمه بالريف وساكنه ببيت خالتي بعلي الغربي. الله يساعدها. تعالي عندنا. اها لا مو تعرفين البيت خبصة ويعني مخبوصين، ما اقدر. يا معودة، هو البيت يتلحق عليه. تعالي يمنا نقعد نشوفك نحكي وياك. اي بسيطة بسيطة عاد. ايش عندك واقفة هناك؟ لا لا ماكو شيء يوم، ماكو شيء. عيب، الناس مرتاحين ببيتهم، شو تبعين جوا؟ شباب يوم آلاء سلمت علي وانا رديت عليها. زين عاد شوف شغلك يلا، وثقل عينك ترى مو بس.